صاحب سوبر ميركاتو في غاريبالدي في ميلانو. لقاو 70 قنينه من الخمر الفاخر تخدات من هذا السوبر ميركاتو، واللي خداو من هذا السوبر ميركاتو كيتقدر ب 4500 يورو. وبلغ الشرطة، والشرطة جات عملت كاميرات المراقبة ولقاو جوج جزائريين وجوج رومانيات هما groupe تم اعتقالهم بالرصد والترصد. عروس الصويره في المغرب بعد 26 يوم من الزواج ديالها، الزوج ديالها كيحيدها من الدنيا. واخر كلمة قالتها الشهيدة لامها، قالت لها: يا ماما، الزوج ديالي والام ديالو مرض بالشك، كيشكوا فيا في ابسط الاشياء. ودارت المشاكل ما بينها وبين الزوج ديالها بسبب صور العرس، حيث العائلة ديالو ما تصورتش في الصور، وجميع الاصدقاء والجيران كيشهدوا لهاد البنت هذه بانها بنت الاصل والاصول. واكد الطب الشرعي انها تلقت ثلاث ضربات بآلة حادة في رأسها. وهذا الرجل هذا لا يمثل رجال التعليم في المغرب. ومفروض في قانون الأسرة، الإنسان ملي يبغي يتزوج ما يطلبوش له غير شهادة الصحية، يطلبوا له حتى شهادة الكفاءة العقلية.